حكم سيوفك في رقاب العذل، وإذا نزلت بدار ذل فارحل، وإذا بليت بظالم كن ظالما، وإذا لقيت ذوي الجهالة فاجهل، وإذا الجبان نهاك يوم كريهة خوفا عليك من ازدحام الجحفل، فاعص مقالته ولا تحفل بها، واقدم إذا حق اللقى في الأول، واختر لنفسك منزلا تعلو به، أو مت كريما تحت ظل القستل. فالموت لا ينجيك من آفاته، حصن ولو شيدته بالجندل. موت الفتى في عزه خير له من أن يبيت أسير طرف أكحل. إذا كنت في عدد العبيد فهمتي فوق الثريا والسماك الأعزل، أو أنكرت فرسان عبس النسبة فسنان رمحي والحسام يقر لي، وبذابلي ومهندي نلت العلا لا بالقرابة والعديد الأجزل، ورميت مهري في العجاج فخاضه، والنار تقدح من شفار الأنصل، خاض العجاج محجلا حتى إذا شهد الوقيع تعاد غير محجل. ولقد نكبت بني حريقة نكبة لما طعنت صميم قلب الأخيل، وقاتلت فارسهم ربيعة عنوة، والهيذبان وجابر بن مهلهل، وابني ربيعة والحريش ومالكا، والزبرقان غدا طريح الجندل، ونبن سوداء الجبين كأنها ضبع ترعرع في رسوم المنزل، الساق منها مثل ساق نعامة، والشعر منها مثل حب الفلفل، والثغر من تحت اللثام كأنه برق تلألأ في الظلام المسدل. يا نازلين على الحما ودياره، هل رأيتم في الديار تقلقلي؟ قد طال عزكم وذلي في الهوى، ومن العجائب عزكم وتذللي. لا تسقني ماء الحياة بذلة، بل فاسقني بالعز كأس الحنظل. ماء الحياة بذلة كجهنم، وجهنم بالعز أطيب منزلي.